اهلا، مرحبا بكم عاوتاني في la chaîne ديالي. Donc اول حاجة غادي نبدا بها في هاد le get ready with me اولا وجد تشوفوني كنتوجد، غادي نجمع شعري بداك القراصه اللي شريت، غادي نغسل يدي حيت انا مروحة بزاف بحال اللي كتشوفوا بواحد le Max Clean شريته من ال pharmacie كيدير شي 20 درهم. دابا غادي ندير واحد le tonifiant و l'eau micellaire و en même temps tonifiant للوجه. Donc شريتو من Yves Rocher، سميتو Sébo Végétal ديال les peaux mixtes à grasses، يعني اللي عندها les boutons وداكشي و sa peau كتزيد دغيا تشريه لان كي tonifie la peau. شوية د الوقت باش يبس. هنا غادي نقرب la vidéo، غادي sûrement ندير شي حاجة ل ma bouche غالبا. Oui، donc غناخذ فازلين ديال الشكلاط صغيور، ما شريتوش من المغرب ولكن فازلين كاين partout. غادي نديرو بصبعي ماشي بداك الصبع حيت حشومه. Donc غندير شوية في ma bouche باش بحال ديما ترطاب. كل مرة كنحاول نوريكم un produit مبدل. من بعد غادي نبداو بالعينين حيت ما بغيتش نبدا ب le teint حتى نساليو نديرو. Donc la palette ديال Glam Kit فيها هاد les couleurs شوية فيهم brillant ولكن زوينين. Donc غادي نديرو، غناخذ la brosse ديال Flormar اللي كندير في كل فيديو، غادي ناخذ شوية ديال la couleur البيضاء وغادي نديرها تحت من الحاجب ديالي وفي داك البلاصة في جهة عيني باش ça donne واحد l'effet شوية مشعشع. Voilà، donc دابا جالسة كندير في هادشي. C'est bizarre نشوف راسي وانا كنهضر، هادي اول تجربه ديالي و surtout مروحة، يعني صوتي كيبان غادي يبان بدل، donc سمحوا لي. Voilà، شتي كيفاش داك الجهة كتبان شوية كي ضرب فيها الضو، donc مزيان. هنا كنقاد داكشي. Donc انا كندير هاد المكياج كنتوجد لاني غنمشي لواحد l'événement، l'ouverture د واحد ال magasin جديد. الا ما عندكمش هذاك ال fard à paupières بيض، خذوا un crayon بيض، هذا شريته من parfumerie بشي 5 دراهم، ديروه تحت من حاجبكم فوق من حاجبكم ومسحوه بيديكم فعوض ال fard à paupières بيض. دابا غادي ناخذ une brosse biseautée اللي كنت كنستعمل حتى في الضفاري باش نقاد الجنيبات ديال DP، واحد la marque صبليونيه، donc ما عرفتش كتباع هنا. وخديت داك la couleur grenat، اللي عندهم عينيهم marron ال grenat كيجيهم vraiment زوين. Donc غادي نتراسي به تحت عيني شوية حيت بحال اللي قلت لكم انا ما مولفاش نكحل، كيصغر العينين، mais داك ملي درتوه من التحت كيكبرها. ما كنديرش البيض في وسط العينين الا كنتو شفتوه في d'autres عندي d'autres youtubeuses، pardon، لان tout simplement ما كيعجبنيش، كيجي بحال شي واحد ضرب كبوني، donc ما كنديروش. Donc انا كنقاد داك ال grenat. المهم ها هو عندي شي حبيبات هاد الايام، vraiment هاد الايام هاد السيمانة ماشي ديالي. غادي ناخذ ال crayon جديد ديالي، finalement الاخر ما بقاش كيتنجر donc لحتو. هذا غادي نصاوب به حجباني comme d'habitude. Bon، حجباني ما épilé ينش، بغيت نخليهم شوية يكبروا باش نغلظهم، donc كنحاول ما نصاوبهمش بزاف. Donc داكشي اللي كندير عادي. انا جالسة كنغني حيت كنت طالقه la radio. وغادي ندير الحاجب الاخر باش ما نمشيوش بحاجب واحد وحاجب لا. Donc كنت كنقول لكم c'est un magasin اللي حل في Mega Mall سميتو Bella Cosmetics. عطاو لي فيه واحد 200 درهم bon d'achat، فرحني بزاف، مشيت شريت مكياج عاوتاني كثر. دابا ندير لكم في des vidéos جداد. Donc دابا غادي نحفروا العين، غادي ناخذ la palette، la poudre pressée اللي كنستعملها انا لداكشي، غادي نديرها donc في بلاصة نحفر عيني. هذه كنعنق Hello Kitty ديالي، كنعس به كل ليلة، كنلوحو تما كل صباح كنلقاه تما. شريته من مرجان شحال هادي في داك البلاصة ديال الدراري الصغار. Donc غادي ناخذ la brosse اللي درت بها داك البيض حيت ما لقيتش الاخرى، ما عرفت فين درتها، وغادي نحفر شوية ma paupière. Vraiment راني مروحة. مازال كنغني راشقه ليا. Donc غادي ندير واحد بحال petit V في الجنيبات كتشوفوني كندير. انا زربت la vidéo كلها باش ما نبقاوش قنطانين كنديروا la même chose. عاد تعلمت هاد le truc. En fait انا غنبدا ندير لكم des montages مصاوبين ان شاء الله، الايام غادي يولي داكشي plus professionnel في الفيديو الجايين. Donc انا كنتعلم. Donc دابا غادي ناخذ eyeliner. La différence هو انني غناخذ ايلاينر زرق، ما تخلعوش، الزرق كيجي مع داكشي اللي لابسه بيج. وغادي ندير des lèvres nude. Donc هذاك c'est un eyeliner ديال Flormar، ما عندوش une référence، ملي مشيت قلبت عليها من بعد. En fait عندهم هما جوج في هذاك اللي طويل هكا les liquides، عندهم كحل وعندهم ال bleu. Donc هاد ال bleu il est électrique. كنحماق عليه vraiment، شريتو شحال هادي، d'ailleurs راه يابس. المهم راه كنحاول نصاوبو، كنشوف راسي واش داكشي مزيان. غادي نديرو شوية غليظ، ماشي غليظ غليظ bien sûr، انا كيعجبني رقيق، راه ما كنبدلش رايي، غير غادي نديرو باين، ما غنديروش غير في الجنيبات بحال في les vidéos القدام، حيت هذا c'est un événement en journée، ما بغيتش ندير الاحمر باش نبدل فمي، donc غنديرو داك الزريرق هكذاك. وغادي ندير une bouche ولا فم شوية nude، ما باينش بزاف. تنوصلوا تما نهضروا على هادشي. donc غادي نبقى كنخلط فيه مليون مرة حيت ما بغاش يخرج لي منه، ما عارف علاش، ملي جيت نفيلمي ما بغاش يخرج. هنايا كندير داك الشنيبات، donc ديما لاقيو الاخر د عينيكم بواحد الخط كاين imaginaire في الاخر د حاجبكم، donc كيجي بحال الا لاقيتهم تما، داك الاخر الايلاينر والاخر الحاجب غيجي بحال ملاقين، ولكن ما ملاقينش. donc زعما كنحاول، c'est هكاك باش كنعرف كيفاش نجبدو، حيت بزاف منكم كيسولوني على ال eyeliner. donc هكاك كندير له، راه كياخذ لي بزاف د الوقت، راه بحالي بحالكم، ماشي ما كيجينيش زعما ساهل، داكشي علاش ما كنديروش بزاف. ماسكارا سهل. غنعاود نخلطو باش يعاود يخرج لي produit اخر. كنسمع شي غنية عجباني. ال vernis اللي دايرة الا غتسولوني عليه، c'est ديال H&M، c'est واحد le vernis cuivre. كتعجبني هاد la couleur pour البرد، شوية ديال brillant، شوية باينه، طلع ال moral. المهم دابا غادي oh là là، ما قديتش نهضر. غادي ندير العين الاخرى. العين الاخرى، bon ما عرفتش كندير هنا، اش كنخرمز. بغاش تصاوب لي المرايه. donc هنا راه يبس لي شويه، غادي نحاول حتى هو نكمل به العين. donc داكشي ما درتش بزاف les couleurs، درت غير داك البيض باش نخرج داك الجنيبات تحت الحاجب. حفرت عيني بالزربه وغندير eyeliner، mascara، صافي. ما غاديش نصدع راسي باللوان، لا doré لا حتى شي حاجة اخرى، باش ما نجيش بحال شي clown. ما حتى واحد ما كيبغي يكون بحال شي clown. ما عرف واش نتوما بحالي، ولكن انا ديما كتخرج ليا عين احسن من الاخرى. هذيك العين اللي كندير فيها انا، اللي هي العين اليمنيه، ما كنعرفلاش، انا يسريه، donc كندير كلشي باليسر. حتى عيني كتعجبني عيني اليسريه احسن من عيني اليمنيه، حاجبي اليسري احسن من حاجبي اليمين، ما عارفه، هكاك وصافي. donc انا كنقاد الجهة اللي ما كتعجب حتى شي واحد، كنحاول نديرهم قد قد، كنرجع نصاوب هادشي. donc داك ال magasin اللي مشيت له غنعاود نهضر عليه واحد شي شويه. شفت فيه des marques عجبوني بزاف ديال Essence، Catrice، واحد العطسه، Essence و Catrice و Artdeco، Anny، واحد la marque de haut de gamme بحال داكشي اوبيا داكشي. les prix رخاص بزاف comparé المرجان. وهذا انا نغسل يدي حيت عطست في يدي و ما فياش لي ندير les bactéries في وجهي نزيد نتروح. Donc عجبني داك ال magasin، l'accueil زوين. انا فرحانة بماسكارا ديالي حيت كيعجبني. Je sais pas اش جالسة كنخرمز هنايا، كنقلب على مراية sûrement. Oui، donc غادي ندير الماسكارا ب la poudre Fit Me ديال Maybelline، le numéro 130، هي اللي كندير في chaque vidéo. وعاد اكتشفت بان راه فيها واحد المرايه، ماشي عاد اكتشفت، عاد تفكرت بان راه فيها واحد المرايه. Donc غادي ندير ماسكارا اللي كيما كنقول لكم في chaque vidéo هو la clé او الساروت ديال الماكياج يكون réussi. الا كان ماسكارا مصوب مزيان، عرفوا ان عينيكم متخاصيه. انا داكشي اللي كيهمني. Donc غادي نبقى بزاف د الوقت كندير في الماسكارا. Voilà، غادي نبقاو نتفرجوا في راسي، حتى انا كنشوف راسي دابا. هذاك ال talon اللي اللور هو اللي غادي نلبس دابا، نوريه لكم من بعد. غادي نلبس هاد le pull اللي انا لابسه دابا ديال Cortefiel. كاينه liquidation totale في مرجان لانهم غادي يحيدوه، donc الا باغيين تشريو شي حاجة من Cortefiel راه c'est l'occasion. علاش col roulé؟ Tout simplement حيت مريضه، وراه فيه واحد اللعيبات في الجناب هنا، ما غيبانش في شعري mais زوين. واحد الزغبه مبغاتش تحيد، عاد تفكرتها مع داك النخلة كتبقى لي واحد الزغيبه رقيقين كتبقى طيح لي على عيني، عصباتني، مبغاتش ترجع، كل مرة كتجي تخسر لي الماكياج ديالي. هي دابا vraiment غنتقلق. Donc غادي نكمل الماسكارا، المسخره بحال واحد البنت قاتله. Donc غادي داك الجنيبات ديما استعملوا داك الطرف اللي كيبقى هكاك باش ديروا لداخل العين، حيت الماسكارا ما كيوصلش لها، وفي الجناب خلاص استعملوه بالطريقة العاديه. Donc mascara vraiment كياخذ لي وقت بزاف حيت كيعجبوني العينين مشفرين vraiment بزاف. هذا اختيار، كنظن ان كل واحد كلشي كيجي زوين بماسكارا، ما كاينش شي واحد زعما ما كيجيش معاه. donc غنوريكم، ما عرفتش واش غيبان لكم، كيبان هذا راه HD، هاد la vidéo HD حيت درتها في ال PC اللي كيخرجها لي HD. j'espère que ما كاينش بزاف les tremblements، راني حاولت نحيدهم زعما ما نكونش كنغزل بزاف. دابا نسيت واقيلا شنو كنت خصني ندير. شي غنية عجباتني، comme d'habitude غادي نرجع لداك الطوني في داك القطن اللي درت فيه داك le truc من الجهة الاخرى حيت ما استعملتهاش، وغادي نعاود نمسح الا طاحت لي شي حاجه، ما نعرف، شي ماسكارا شي هذا. la BB crème Nivea la teinte claire، كل مرة غنعاودها. ناخذ vraiment غير شويه، ما بغيتش ندير بزاف ديال la couvrance. هنا غادي نبقى ربع ساعة كنقلب على ال bouchon، بالحق ما غاديش نلقاه، je vais laisser tomber. donc غادي ندير في البلايص اللي كيهمني فيهم، pas trop في جبهتي حيت ما فيهاش زعما اللي يتغطى، شوية في mon nez، شوية جهة le menton. داكشي ولاو كيكبروا ليا des boutons، ما عرفتش علاش زعما، فعرفت علاش، sûrement تكون الماكلة ولا شي حاجه. donc غادي ندهنها vite fait، ناخذ la poudre، ناخذ هذيك la brosse اللي شريتها من parfumerie بتا حاجه، غادي ندير شوية ديال la poudre، ندفعها في وسط la peau، ما نبقاش نجرها، sinon غادي ندفع sinon غادي نحيد la BB crème من وجهي، وانا بغيت غير نثبت la BB crème justement. donc هنايا je suis censée نولي mate شويه، oui مبقيتش كنبري مزيان. donc غادي ناخد la brosse ديال Sephora ديال شنو سميتو حنيكات، وغادي ندير هاد Bourjois numéro 32 Ambre d'Or. donc c'est un orange فيه شوية brillant، واخا l'orange كيجي مع السمرات mais كيعجبني. donc غادي ندير شوية د l'orange parce que عييت من ال rose، هذا كيجيني naturel شويه، واخا داكشي ما عرف علاش زعما، يمكن نكون غلطه. شوية في مخاري، شوية في ال menton باش نبان شوية bronzée. وانا مازال مروحه، شنو دابا كنفكر؟ غادي ناخذ oui le rouge à lèvres Revlon. donc هذا جاني cadeau، c'est le numéro 103 في la collection ديال داكشي اللي satin. donc c'est un nude عادي، غادي ندير منو شويه. donc la couleur غادي نعاود نستعمل داك المرايه، ما كنديرش un crayon حيت c'est pas une couleur très foncée، donc ما تحتاج. و voilà، je pense غادي نبقى ندير quelques couches حتى تعجبني la consistance ديال ال rouge à lèvres. انا وبركة انا، الله يرضي عليك. صافي صافي، دابا عجبني je pense. Oui، غادي ناخد هاد le gloss ديال Urban Decay كيكون في la palette Naked. Donc غادي ندير منه، en fait هذا كيدير لك، كيبقى يتكك شوية وكيغلظ لك الجنيبات، كيغلظ لك، كيكبر الفم. donc غنديرو غير في الوسط، كيعطي واحد l'effet كينفخ، هو راه كينفخ ديال بصح، mais donc كيبقى كيجيك بحال كيتكك، وغنديرو غير في الوسط باش ها هو شتي فين كيضرب الضو دابا. donc كيبان فمي déjà bon، déjà فمي كبير، غير زعما كيزيد يكبر. غادي نلبس هذاك le pull اللي قلت لكم Cortefiel، donc عاجبني. غادي نحيد داك لاستيك الشعر حيت خايب. غادي نلبس la montre ديالي Guess Collection، شريتها في الصيف ومن تما وانا كنلبسها chaque jour، كتعجبني بزاف. غادي نلبس هذاك le collier، le bracelet ديال Dine Vai، c'est un modèle طلبت يديروا ليا في Mounier Bouvard في كازا. Ma petite bague ديال موكا حيت كتعجبني، شريتها من les États-Unis، vraiment كتقتلني بالضحك. غادي ندير déodorant، والريحه vraiment ديالو كتقتلني، ما كنحملهاش، زعما كتعجبني الريحة mais هذا. غندير Opium Yves Saint Laurent، الريحة ديال البرد، vraiment اللي عزيز عليه الريحة مجهدين، هذه احسن ريحه شميت زعما في الريحة المجهدين. Voilà، انا جالسة كنفرح بالريحه ديالي. OK، donc غادي نلبس هذوك les talons اللي قلت لكم اللور، وغنلبس واحد le pantalon ديال الطايور، ما غاديش نبقى نطلع كنتزوق. هنا نسيت بانني ما طلقتش شعري، donc غادي نطلق شعري وغادي نوريكم كيفاش جا هادشي. هانتوما donc voilà كنتزوق et cetera. نتلاقاو ان شاء الله في مرة جايه.